ديروا عليه بحال هك لهاد البلاصه، وتبقاو مركين عليها بحال هك مزيان، بحال اللي دلكوا هاد البلاصه. شوفوا وليداتي، 6 ايام ان شاء الله غادي نتعقبوا. السلام عليكم بنياتي وليداتي، البنيات والوليدات اللي عندهم بوزلوم، محنكم بنياتي بوزلوم، عندكم بنياتي عرق النساء. ها الوصفة بنياتي، ها هي اللي غتحيد لكم بوزلوم، ما تخليش عندكم بوزلوم نهائيا. هانتوما وليداتي، بوزلوم كيشد من هاد البلاصة الى الرجل تحت. كاين بوزلوم القرطيط اللي يشد وليداتي من تحت الفخذ، من هنا الى العاد الكعبه، هذاك هو بوزلوم. ها الوصفة ديالو اللي غتهنيكم منه. غتجيبوا بنياتي الخرواع، وريوره، وراق وريوره. ها هما بنياتي نايضين غير في الطرقانه وليداتي فابور، ها الطريق اللي دزتو معاه تلقاوها فيها. ها نايضه عافي الخلا. غتجيبوا بحال هكا ورايقات. كاع الناس اللي يعانيو بوزلوم عطيهم وليداتي هاد الوصفه، هانتوما تديو لاجر وليداتي في خوتكم المسلمين اللي عيانين ومراض. هانتوما وليداتي، جيبوه هكا، ديروهم في هاد الكسكاس بحال هكا، بحال هكا تفقروهم. ديروا موليداتي في البرمة يكون فيها الماء من التحت، وتشعلوا عليهم البوطه وتغطيو هاد البلاصة. في ساعة يطلع فيهم داك البخاري، كيرطابوا، ما يبقاوش بحال هكا، يعودوا رطبين. غيعودوا رطبين وليداتي بحال هكا. غتجيبوا زيت الزيتون، زيت زيتون غتكبوا حساب واحد الكاس في هاد المقلايه. انا غنوريكم وانتم غديروا وليداتي بحال هكا. هادو هما الورقات بحال هكا، ديروهم على هاد الوجه هذا، هاو اللي غديروه على الزيت، كتستفوا بحال هكا في المقله. دوك ثلاثة الورقات ولا اربعة الا كانوا دارينكم الرجلين بجوج، ديروا اربعة بحال هكا، بحال هكا تستفوهم. بعد كيكونوا مع الكسكاس يرطابوا، يعودوا رطيين ورطبين، وتشدوهم بحال هكا. غادي نديروهم يسخنوا فوق البوطه مزيان، تردوا هاد المقله فوق البوطه تتسخن هي وداك الزيت مزيان، باش تحسوا بيهم شربوا داك الزيت، شربوا داك الزيت. ديروا وليداتي على الركبة ديالكم بحال هكا، بحال هكا، بحال هكا، تتبعوهم وديروا سلوفان عليهم، دوروا عليهم داك السلوفان. غدوروا عليهم سلوفان، غتخليهم 4 سوايع، 4 سوايع تيشرب هذاك الشيء ديال هاد الوريوره، كي يتشرب الزيت ويعطي تاقول المفعول. بعد يفور ويرطاب كيعطي المفعول. تخليهم دوك 4 سوايع، كيجروا ليكم هاد البلاصة من هنا، يجروا داك بوزلوم اللي فيهم. وبعد غادي نديروا وليداتي، غتحيدوا هاد الركبة بحال هكا، غتشدوا ورقة وحده، غديروا تحت منها بحال شي ميكه بحال هك، ديروها عليه بحال هك، بحال هك لهاد البلاصه، وتبقاو مركين عليها بحال هك مزيان، بحال اللي دلكوا هاد البلاصه. شوفوا وليداتي، 6 ايام ان شاء الله غادي نتعقبوا، ما يبقاش فيكم بوزلوم، ما يبقاش فيكم وليداتي عرق النساء، ما يبقاش فيكم حتى حاجه، ما تبقى فيكم من هاد المرض المشكل اللي كيكون عندكم بحال هكا. راه ما يبقاش عندكم وليداتي هذاك الضر خطره وحده. كاع خوتكم اللي فيهم بوزلوم عطية ليهم في سبيل الله.